السلام عليكم ورحمة الله، حياكم مولاي أحباب، أهلا بكم. أحمد صالح. بلقاء اليوم راح أقدم لكم كل الأدوات اللازمة لتحويل سطح المكتب بالطريقة الاعتيادية والمملة بعض الشيء إلى طريقة أكثر أكتيف ونشاط لسطح المكتب يجذبنا إلى العمل. واليوم هذه المواد راح تكون بمحاكاة سطح مكتب قديم وخلفية شاشة قديمة، لكن العناصر التفاعلية اللي فيها راح تكون جميلة للغاية، فتابعوا معي الفيديو حتى النهاية، وكل روابط الملفات اللي أنا راح أستخدمها موجودة بوصف هذا الفيديو. بداية رح نتوجه إلى الموقع الأول حتى نحمل إضافة الرين ميتر. أضغط على مفتاح الداونلود لحتى نبدأ بتحميل الإضافة. راح اختار مسار وليكن عندي على سبيل المثال سطح المكتب، ونعطي اوبن ومن ثم داونلود. الخطوة الثانية هذه الإضافة اللي قمنا بتحميلها، راح نقوم الآن بالتشغيل، ونعطي اوكي ومن ثم نيكست ومن ثم انستول وبنعطي يس لحتى نقوم بتثبيت الإضافة ومن ثم تشغيلها. طبعا الإضافات الموجودة راح أقوم بإخفاء كلياتها، ما بقيت أنا محتاجة، أو ربما يكون عندك الإضافات النورمال غير هذه الإضافات. أي إضافات تظهر لك الآن مع الرين ميتر قم بإلغائها. راح نتوجه إلى الرابط التالي، وأنا محضر لكم حزمة ملفات موجودة ضمن هذا الرابط. نقوم أيضا بالضغط على مفتاح الداونلود لحتى نبدأ أيضا بالتحميل. أضغط على الداونلود، وبعد ما يتحمل معي ملف المضغوط أنقر باليمين ونتوجه إلى اكستراكت تو، وبنختار استخراج للمحتويات. راح نفوت إلى المجلد وراح نشوف إنه في عندي بعض الملفات. أول شيء في عندي نوع خط، راح أقوم بتثبيته بالنقر بمفتاح الماوس الأيمن عليه، وبنختار انستول ونثبت نوع الخط، ومن ثم نقوم بوضع هذه الصورة كخلفية سطح للمكتب، ونضيف الإضافة الأولى. رح نشيل هذا التفعيل عشان ما يتفاعل معنا مباشرة، ومن ثم الإضافة الثانية. مثل ما أنا شايفين هذه الصورة الجميلة اللي حصلنا عليها. رح نشغل الرين ميتر، وهذه الإضافة أقوم بالتفعيل عليها بالنقر المزدوج لحتى تتفاعل معي الإضافة مثل ما أنا شايفين بالضبط يا أحباب. الآن طريقة جدا جميلة. لاحظ الآن الأقراص، تمام، لو نقرت عليها هذه الأقراص يفتح لي مباشرة جهاز الكمبيوتر أو أداة التشغيل السريع، يفتح لنا الأقراص مثل ما أنا شايفين، وعندي لوحة التحكم يتم الولوج لها بطريقة جدا جميلة. رح نضيف أدوات إضافية على سطح المكتب الجميل هذا سطح المكتب القديم، بحيث أنه نوحي بأنه أكثر تفاعلية، تمام، ويكون سطح المكتب معي أكتيف أكثر. فلهيك رح نتوجه إلى هذه الإضافة وبننزل عند هذا المفتاح لحتى لتحميل هذه الإضافة إلى الرين ميتر، تمام. فبنقل لمرة واحدة وبنختار أيضا داونلود، وبنتظر حتى يتم معي التحميل. بعد ما تم التحميل بنقر مرتين عليها وبنعطي أيضا انستول. بعد ما قمنا بإضافة التأثير الموجي الصوتي، رح نختار طبعا ست حتى نبدأ الآن بالإعداد، أو أنه نحن نعطيه الآن إلغاء. خلني أعطيه كمان إلغاء، وبرجع إلى الرين ميتر من البداية، تمام. هذه الإضافة، تمام، رح نشغلها. رح ننقر باليمين ومتوجه إلى هذا الخيار وبنختار السيتنج، ومن ثم هذا الخيار لحتى يفعل لي الأوبشن الخاصة بالتحكم بالمظهر العام لإضافة الموجة الصوتية. رح ننتقل إلى توبيب جنرال ونبدأ ببعض الإعدادات. نجعل هذا المؤشر عند قيمة 55 تقريبا، تمام، وبرجع هذا المؤشر تقريبا إلى 2 وليكن 28. وننتقل إلى توبيب رقم 3 ومنصغر هذا الإعداد، وهذا المؤشر كمان نرجعه بعض الشيء. خلنا نجرب نشغل موسيقى، وليكن عندي أحد ملفات موسيقى حكاية شغف، تمام. هذا هو الموجة، يعني هذه الخصائص أدت إلى ظهور الموجة بهذا الشكل. ممكن نحن نسحبها، مثل ما شفنا تأثير الموجة يلي ظهر معنا. رح نعمل شوية تخصيص للموجة، تمام، من حيث اختيار لون ومن حيث الشفافية بالشكل التالي. رح أشغل الميوزك وتابعوا معي الخطوات.
وبعد ما انتهينا رح نرجع ونتوجه إلى آخر رابط ونحمل مظهر شفافية إلى شريط المهام، وبنختار إضافة رين ميتر، وببدأ بالتحميل مثل الطريقة المعتادة. بس انتهت معي التحميل برجع وبشغل إضافة وخليها تتحمل مباشرة. تمام، لحتى نحصل على هذا المظهر الجميل لشريط المهام بما يتناسب مع ستايل ويندوز 10، وتكون معي الأيقونات بالمنتصف وشريط عندي شفاف. الآن رح أنقر باليمين ومن فيو بختار إخفاء لأيقونات سطح المكتب، وبيكون حصلت الآن على يعني سطح مكتب تفاعلي من جيل التسعينات بطريقة جدا جميلة وبسيطة. والآن لو شغلنا أي ميوزك عندنا أيام، خلني أرجع وأشغل ميوزك معين. تمام، ونشوف الموجات الصوتية كيف اشتغلت معنا بطريقة جدا جميلة ورائعة على سطح المكتب. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم شيء جميل ونافع ولا يخفيكم. فتكرما إذا أعجبكم هذا المحتوى التفاعل باللايك وترك التعليقات ونعمل مشاركة حتى نقدم لكم المزيد. أترككم بأمان الله وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.